كاس ديال الخلاط الكهربائي غادي نديرو فيه جوج ديال البيضات، جوج تفاحات مقطعين مربعات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كيس واحد من الفاني وثلاثه فلون ديال الفاني. هادو هما المقادير. وكاينه خماره وحده ديال الحلوه وكاينه تقريبا كاس ديال الطحين فورس. هادو هما المقادير. غادي نعاود، قلنا بالنسبه لهاد الطورطه ديال التفاح لكم الاختيار، اما ديروها بالبيض اما ديروها بلا بيض، يعني اما ديروها بجوج ديال البيضات ولا ثلاثه ديال البيضات، اما ديروها بلا بيض، يعني بجوجهم كيجيو مزيانين سواء بالبيض او لا بلا بيض. بالنسبه للطريقه ديال الطورطه ديال التفاح قلنا الكاس ديال الخلاط الكهربائي نديرو فيه جوج ديال البيضات ولا ثلاثه البيضات على حسب اللي عندنا. الا ما عندناش ما نديروش البيض، ناخذ كاس الخلاط الكهربائي قلنا اما نديرو فيه ثلاثه ولا جوج بيضات، اما نديرو فيه فقط ما تنبغيوش البيض او عندنا حساسيه من البيض او ما بقاش لنا البيض في الثلاجه، نديرو فقط الكاس ديال الخلاط الكهربائي، نديرو فيه جوج تفاحات مقطعين مربعات صغار، ونضيفوا لهم كاس صغير ديال السنيده، نضيفوا كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كيس واحد من الفاني وثلاثه فلون بالنكهه ديال الفاني. كنطحنوا كل شيء في الكاس ديال الخلاط الكهربائي. ملي كيطحن لينا هاد المقادير كلها كنحصلوا على خليط اللي هو بحال يعني خليط سائل، يعني مخلطه هاد المقادير، لانه من بمجرد ما كنضيفوا داك الفلون كيجي بحال سائل كريمي شويه. من بعد كنفرغوه في واحد الاناء ونضيفوا كاس ديال الطحين فورس مع خماره وحده ديال الحلوه. عينا ميزاننا ملي كنغربلوهم ضروري انه كاس ديال الطحين فورس مع خماره وحده الحلوه نغرب لهم واحد جوج ثلاثه ديال المرات ونضيفوهم على الخليط ونبقاو نخلطوا. غادي نحصلوا على عجين ديال الكيك ما كتكونش مرخوفه بزاف، يعني ما كتكونش ثقيله بزاف وما كتكونش في نفس الوقت خفيفه بزاف، يعني كتجي شويه عاقده، يعني بحال كيف كنحضروا الكيك بالطريقه العاديه. ممكن تكفاكم كاس وممكن نضيفوا شويه فعندنا ميزاننا. الا شفنا انه العجين ديال الكيك يعني ما عنده حتى شي شكل جاري بزاف، يعني اكيد اننا غنزيدوا الطحين. ما كانش راه كاس ديال العنبه ديال الطحين فورس مع خماره وحده ديال الحلوه نبقاو نضيفوها وحنا كنخلطوا ونشوفوا عندنا ميزاننا. فهذه هي الطريقه. غادي نعاود، قلنا في الكاس ديال الخلاط الكهربائي نديروا جوج ولا ثلاثه ديال البيضات الا كنا كنبغيو البيض. قلنا هاد البيض الا ما كانش عندنا البيض راه كتجي حتى هي مزيانه. غادي نكتفيو فقط غير بجوج تفاحات مقطعين مربعات صغار، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الزيت الروميه، كاس ديال الحليب سائل. كنخلطو مزيان، كنضيفو كيس واحد من الفاني مع ثلاثه فلون فاني ديال الدرهم العادي، كنطحنو كلشي في الخلاط الكهربائي. كنفرغو هذاك الخليط في واحد الاناء وكنضيفو ليه كاس ديال الطحين فورس مع خماره وحده ديال الحلوه. الطحين عندنا ميزاننا نبداو بكاس ديال الطحين فورس نضيفوه شويه بشويه مغربل واحد جوج ثلاثه د المرات مع خماره وحده ديال الحلوه، وحنا كنخلطو بسباتولا بمعلقه ديال الخشب حتى كنحصلوا على عجين ديال الكيك يعني عادي. ثم كناخذوا المول. هو هاد التورته، يعني هاد التورته راه ما كتجيش بحال الكيك طالعه، فيها خماره وحده. من الافضل نديروها القالب اما المقله الثقيله اما القالب ديال الكيك ديال التورته. غادي ندهنوه مزيان بالزبده نرشوه بالطحين. من الافضل نديروه في الكونجيلاتور واحد 5 ديال الدقائق. من بعد كنخرجوا هذاك القالب بعد ما دهناه ورشيناه بالطحين وكنفرغوا العجين ديال هاد التورته. ومباشره كناخذوا تفاحه ولا جوج نقطعوها على شكل شرائح على شكل هلاليات وكنستفوها على شكل وريضه من الوجه ديال التورته وكندخلوها للفران بالطريقه العاديه كطيب وكتحمر. ملي كنخرجوها الاختيار ديالكم، اما نغبروا عليها السكر كلاصي كتجي مزيانه حتى هي بهذا الاقتراح. ممكن اننا ناخذوا كاس ديال عصير ديال الليمون يكون صغير مع نص كيس ديال الفاني مع شويه ديال المزهر اولا ساشي ديال الفاني بتنسيمه ديال الزهر، وكنديروه فوق العافيه حتى كيغلى وكيبدا يعقد واحد شويه. وعاد ديك الساعه كنسقيو به هذيك الكيكه ملي كنخرجوها كتجي يعني على الطيبه ديال الليمون مع التفاح. كيف ممكن كيف ما دارت لنا الحاجه كبيره الله يعطيها الصحه ونبلغوا ليها السلام، ممكن اننا ندهنوها بالكونفيتور مزيان من الوجه ديالها وندخلوها شويه للفران، غير يعني هذاك الكونفيتور يعني بحال كيدمع واحد شويه كيتلمع صافي وكنخرجوها. التزيين كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. وكيف ما عاود تاكدت لكم انه هذه التورته ديال التفاح راه كتمشي بالبيض وكتمشي بلا بيض، لانه بزاف السيدات حاروا لانه كيلقاو هذا الاقتراح يعني في الفيسبوك اللي فيه البيض ونفس الاقتراح نفس الشكل، وكاين اقتراحات اخرين اللي ما فيهمش بلا بيض. انا جربتهم بجوج بالبيض وبلا بيض وصراحه كتجي مزيانه وعطاتني فرصه انه ملي ما تيكونش البيض يعني الواحد ما يوقفش ممكن انه يدير شي اقتراحات. وهذه فرصه اننا نديروا هذه التورته بهذا الشكل بالفلون ديال الفاني كتجي ممتازه وسهله وكتجي مع الكل كتجي يعني كيبان في هذاك
الفلون اللي دار يعني كتجي يعني صراحه بحال الشكل ديال الفلون. نتمنى تجربوا هذا الاقتراح لانه سهله. غادي ناخذ مكالمه اخرى من وجده. معنا فتيح.